انتفضنا على وقعنا، بس انتفضنا بطريقتنا الخاصة. بعدنا بأجواء الانتفاضة ببيت الكل، وضيوف الحلقة الإعلامي جو معلوف، المنتج الموسيقي هادي شرارة، ممثلة أنجو ريحان، المخرج فادي حداد، الإعلامية أماني جحا، والمراسلة هبة زيدان. هيدا الوطن لإلنا وكلنا للوطن. بيت الكل مع عادل كرم، الجمعة 8:45 المساء، مباشرة على MTV.